وكان عرشه على الماء ثم استوى عليه سبحانه. وخلق القلم وقال له اكتب، فجرى القلم يكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. خلق الله 7 سماوات وأوحى في كل سماء ما تحتاج إليه، ثم ملئت حرسا شديدا وشهبا، وزينت بمصابيح وحفظت. وخلق الله أرضا فسيحة ممتدة ممهدة، وجعل فيها الجبال رواسي وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وجعلها ممهدة يمشون في مناكبها ويأكلون من رزق الله تعالى. خلق الله الملائكة من نور بأعداد عظيمة، حتى إنه ما في السماء موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله، يأتمرون بأوامره النافذة سبحانه. وخلق الله الجن من نار، خلقوا قبل آدم، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، ومنهم إبليس الذي أبى السجود واستكبر عن طاعة ربه فطرد من رحمته. ثم قبض ربنا قبضة من جميع الأرض، وخلق منها آدم ثم تناسل منه بقية الخلق. جاء بنو آدم من سلالة من طين مبتدأها نطفة من ماء مهين، ثم تكون علقة فمضغة فعظاما، ثم تكسى لحما، فتبارك الله أحسن الخالقين. خلق الله الجن والإنس لغاية عظيمة، وهي أن يعبدوه وحده ولا يشركوا به شيئا. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ونفخ فيه من روحه، أمر ملائكته بأن يسجدوا تكريما له، فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس لم يكن من الساجدين.